طبعا زيادة متابعين سناب شات الطريقة كالآتي: أول شيء تدخل على سفاري أو كروم وتكتب مساعد الشراري وتفتح أول رابط، هذا هو. بعدها تنزل تحت لين تحصل مدونة مساعد، افتح عليها، تطلع لك مدونة زي كذا. يجيك هنا البحث، اكتب زيادة متابعين، زيادة متابعين، واضغط بحث، راح تجيك المقالة. هذه هي كيفية زيادتها. اضغط عرض المقالة، اقلب الجوال عشان تجي معك الكتابة كويسة. الحين هذه المواقع وهذه الطريقة، شوفوا كيف. أول شيء بحث عن عبارة إضافة، بجرب لكم موقع من المواقع، مثلا بدخل على الموقع هذا، هذا هو رابط الموقع، أضغط عليه يحولني للموقع عادي. الحين خلها زي كذا لأن المقالة لازم تجيها بالعرض إذا شاشتك صغيرة. قفل الصفحة هذه، اضغط على علامة الزائد اللي هنا، شوف هنا، اضغط على علامة الزائد اللي هنا، ما طلعت بس يلا نضغطها. بعدها نختار القسم مثلا سناب شات، بعدها هنا عبر المعلومات، الاسم، الحساب، ذكر، الرسالة، أهم شيء الرسالة، اختار شيء كويس، والدولة، وبعدين اضغط نشر الحساب. نجرب لكم موقع ثاني، موقع ثاني مثلا بختار الموقع أول واحد اللي هو هذا، بختاره، شوفوا زي كذا. بعد ما تختاره اختار زيادة متابعين سناب شات، القسم هذا، بعدين اضغط على إضافة، حط اسمك، user سنابك، اسم المستخدم حقه، وصف الحساب وتصنيف الحساب والجنس والمملكة، وبعدها إضافة. اهتم انه يكون الاسم يجذب الناس والوصف يجذب الناس، وبكذا انت راح تنشر حسابك في جوجل وراح ينتشر الناس اكثر، يعني راح تجيك اضافات بالهبل على حسب اسمك ووصف حسابك. كل ما كان قويات ويجذب الناس تجونك ناس اكثر. فهنا انشر، وكل يومين 3 ايام ادخل وانشر، يعني لا تنشر مرة واحدة، كل يومين 3 ايام انشر عشان حسابك يطلع اكثر في جوجل.